نبدا vlog نا من المنصور من يم شركة الجوال، وان شاء الله رايحين لاربيل ويانا الشباب، بس يعني شوية كانوا يستحون. سولف. طبعا احنا قاعدين بالاخير. بس قول ليش خجلان؟ لا، ما المحرك. زين، شكو بهذا قعدت لي ورا؟ شكو هي مو شيء. لا، من كاملة. قدام احلى شيء. صدق والله. بس على الطريق عوائل. يستحي يطلع. هاي فضيحة يجي. عرف العالم على روحك حبيبي، لين كل شيء حبيبي. يلا ان شاء الله تبدا رحلتنا ونوصل لهناك لاربيل ونصور لكم كوم vlog ات وتدللون، لا تقولون قاطع، وياكم موجود. ما يكمل اموري خوش صح. تلوموني، انا ما اقدر على فراقه. يوم تلاقينا انا وحسوني ولا وين؟ بربي. حدود اربيل، انت ما تقولون. هاي المنشات، هاي شوف. الكعبة يعلقون امير وحسين. وهاي متزاعلين. الباجات، وهاي شوفوا، امور طيبة واحلى مصورين واحلى كادر. نفس الشغله، نفس المكان، نفس نفس الطيعان حار. كلها. نفس الحياة حلوه. جاب لي شبس قرقط، يقول لي تريد قرقط؟ هاي شبس قرقط. مدارات حسوني. ما بيطعم. قليل الدسم حتى قليل ما الدسم. يسمن. شوف الكرش مثل قبل يضرب فنجر ما الف عافيه. يعافيك، بس باصنا ما ادري وين. يلا نلتقي بربيل، نلتقي وايد كثير كثير. اوه، دير بالكم على الامير، شجعوه شجعوه، انطوه بروتينات. عافية عافيه. مو يلا اصدقاء حسين TV، حرقوا صفحة امير. هسه وصلنا الشقلاوة، قعدنا في فندق بشقلاوة، بس شنو يعني داركم المنظر اللي شفته هنا يعني. هذه شقلاوة بعد جبال. طبعا الفندق اللي قعدنا بيه موقع يخبل. رحلتي ويا شركة الجوال للسفر والسياحة. استاذ ابراهيم، نورتنا حبيبي. شلون الطريق؟ شلون السفرة؟ شنو الوضع؟ الحمد لله، سهلت كانت، ان شاء الله كل مرة هيك. ان شاء الله يا ربي. جهودكم طبعا. تسلم. فد منظر خيال. والله اتمنى الكل يشوفون هذا الفيديو، يجون هنا ويشوفون شنو المكان بطبيعته. صح بالتصوير دا يبين عندكم الجمال، بس بالحقيقة بعد احلى واحلى. لا، اكثر من خيال. هذه الغرفة اللي كنت قاعد بيها. هسه راح نطلع نروح نشتري غراض لان محتاجين كم شغلة. طبعا الزبائن كليتهم اخذوا الغرف مالتهم وناموا، والمبتلين اخوكم واخوكم الثاني ابراهيم. فندق حلو مرتب، بس شنو صار هدوء لان شركة الجوال احتلوا الطابق الخامس كليته. هلا، شلونكم؟ واخيرا شفتوني. يعني تعرفون الحياة شوية تطور. اي برهم حبيبي، احنا وين حنتجول هسه؟ هسه راح نروح للسوق نشتري سيديات، نشتري غراضنا ونجيب غدا ونجي. اقهرهم، المنطقة وين؟ اقهرهم. بالسوق مال شقلاوة. الله، هسه شوف شركة الجوال نتجول بشقلاوة. عليكم اقول لكم اريد اجيب لكم غدا وانتم ما تجاوبون. ما شاء الله، هيك الشارع منحدر، هيك بدنا ننزل. انا نازل هاي النزله بس بنفق الشرطة يم. هاي اذا تندلوها. والله حلوة كلها اجواء تخبل. برهومي لازم يتعلق لنا برهومي. ان شاء الله دائما اجواءك طيبة ووضعيتك ممتازة ومريحه، وان شاء الله كل من يطلع ويا شركة الجوال راح يشوف اللي نشوفه هسه واكثر بعد. وان شاء الله حنروح في مكان الاكثرية الشركات ما يروحوا له، راح اصور لكم بيه وشوفوا شنو هذا المكان يخبل، خليه مفاجاة. قاعد هسه بالحديقه مال الفندق، ان شاء الله دا يكمل العدد مالتنا، دا ينزلون عوائل بالسرى حتى يكمل العدد ونطلع. اليوم رايحين للسوق، نروح نتسوق شغلات هاي الهدايا وهيك شيء، وراها راح نروح في مكان مناظر طبيعية وهاي اللي قلت لكم عليها مفاجاة، ان شاء الله هسه حتشوفوها. وما بقى شيء، كملوا عوائلنا. كمل هسه العدد مالتنا وتجمعنا، والحمد لله والشكر، وهسه راح ننطلق. شو السالفه؟ يعني برهومي واموري والجوال واقطع. حبيبي، اليوم وين هسه تاخذهم؟ هسه ان شاء الله راح نطلع للسوق، جولة سياحية سوق شقلاوة، يتبضعون، وبعدها نطلع ان شاء الله لمنطقة ايران، هم مناظر طبيعية، وضعية كلش لطيفة. فضحها المفاجأة. هنا بسوق شقلاوة، ما شاء الله ما يخلص. السايق اللي ويانا بالشركة، شلونك؟ شلون لقفتنا؟ بس والله السوق كلش حلو وما شاء الله، يعني نظل نمشي مستمرين يعني لحد ما تعبنا واستدارينا، قلنا كافي خلينا نرجع. فلهنا بسوق شقلاوة وننهي ال vlog وياكم. bye bye، ان شاء الله باكر vlog جديد. ماشي.